ليه الست الحامل بتتضر؟ وليه الست الحامل بتظهر عندها المشاكل؟ لانها بتخش في نقص الكورتيزون وارتفاع في ضغط البطن. عشان كده الست الحامل الست في العموم تستحمل الامساك وتضخم الكبد وما بتحسش. تقول لك انا ما حسيتش بارتجاع المريء اصلا. متعوده بطنها، سبحان الله، ربنا خلق لها البطن تستحمل ضغوط عاليه جوه عقبال ما تشتكي. فاهم؟ ما انت ضغط البطن ده بيسمع فين؟ بيسمع في معدتي، وبيسمع في قولوني، وبيسمع في المثانه تحت. يا باشا انت موصل ببعضك كده، وورا الكليه. يعني ممكن ادوس على حالب وادوس على شريان وادوس على وريد يا باشا، غير ان الوريد مش عارف اسحب منه الدم اصلا، ما انا صدري مش عارف اخد نفسي. افهم. فعشان كده بقول لك حملته امه وهنا على وهن. الوهن الوحيد اللي ذكر هو وهن الحمل، واكتر وهن على وجه الارض. بيتربى جوه بطنها ورم، بياكل معاها، وفي نفس الوقت بيعمل تغير باثولوجي. ايوه بتتضر طبعا، الست بتتضر ما فيهاش كلام، لان عملت اكن واحد عنده امساك والدم اللي رايح كبده قليل، فيظهر عندها السكر. اللقطه دي يظهر عندها السكر هيعلى، فيقول لها سكر حمله اهو، بص يا ستي. يطلع عندها الام اس، يقول لها بصي ظهر مع الحمل. يطلع عندها اي تي بي، ثرومبوسايتوبينيا. انت فاهم؟ يعني الحمل بيجي بيعمل اضطراب في اكسس، في مسار هرموني. الحمل مش مجرد ضغط عالي وبس، لا، ده عشان كده بيظهر معاه كل ما هو مناعي، كل ما هو بيقول لك اصل السكر ده سكر حمل. ما نعرفش، اصل هي اتعرضت نفسها صعبت عليها اما عرفت ان جوزها متجوز عليها وهي حامل، فسكرها عالي. انت فاهم؟ وقطعت لبن. لا يا باشا، ده النخاميه باظت. قطعت لبن، افهم، قطعت لبن وسكرها عالي يا باشا، باظت الوليه دي، عايزه فاهم؟ انت فهمت اللعبه فين ولا لا؟ عشان كده الحمل من اكتر المشاكل اللي بتحصل للبني ادم في العموم. خلاص، عشان كده ربنا حجمها. انت لو حتى قلنا الست بتطلع 500 بويضه في فتره التخصيب، اللي هي فتره الخصوبه بتاعتها، تمام؟ هي تقدر تحمل لحد كام يا باشا؟ اخرها 10 12 عيل. يعني لو حملت من سن 13 سنه لحد 53 سنه، 40 سنه بتحمل. ودي 40 سنه، 40 في 12 480 شهر. ادي كل عيل 30 شهر، هتلاقي 16 عيل. ما كل عيل 9 شهور، ويعني تحمله وفصال 30 شهر قول، او 33 شهر، وهي ليها 480 شهر تحمل وتولد فيه. فاقسم 480 على 30 هتلاقيها 16 عيل. 16 ومفيش فواصل، يعني هي كل 3 سنين تخلف. وصباح الفل يا ماجدة بولس، تخلف عيل وترضع وتقوم حامل، تخلف عيل ترضع تحمل. بص، فهي اخرها 16 عيل، اخرها. لان بقى ما خلاص يابا، هنجيب منين بقى؟ ده احنا لو قلنا بتحمل بقى على طول. ميرفت بتقول لك ماما جابت 13 رحمها الله. خلاص، لا 16 ما تتكلش عادي، 16 عادي، 16 عادي. شكرا يا حسن. فلما تيجي ست تشتكي ما تقولهاش بقى اصل انت ما بتشربيش حلبه. لا يا باشا، النخاميه تعبت خلاص، هي والفوق كلويه بتشتكي، فاما سكرها يعلى طبيعي يا باشا. احنا بنحاول نصلح حاجه بقى. فعشان كده هي بتحصل عندها القصه دي اسرع. يعني اللي راجع الحصه اللي فاتت، المحاضره اللي فاتت، يجي المحاضره دي يفهم بقى ليه الحمل متعب، ليه الحمل فيه وهن، ليه؟ عشان تقدر بقى انت، عشان تقدر. بقول لك حملته امه وهنا على وهن. عشان كده الام ليها ثواب تاني. فاهم قصدي؟ الام لا توفى اجرها، وان كان الاب يوفى اجره. بيقول لك يعني، بيقول لك العلماء اتفقوا ان هو لو كان عبد وابنه عتقه يبقى وفاه حق. انا عن نفسي لو عبد وعبد الله عتقني هنفخه. الله العظيم. فهمت حاجه؟ خلاص. يبقى الضغط داخل الرئه دايما بالماينس، ماينس 5، ماينس 8، ما وصلش ابدا الصفر. عشان كده لو ضربت واحد بسكينه هنا وجبت الوريد يشفط هوا يموت. افهم، هو بيموت هنا، ما بيلحقش ينزف، هو شفط هوا.
عشان كده الدكاتره بتوع المخ والاعصاب، تمام، اما يجي يعمل عمليه الواحد وهو قاعد يبقى خايف لو فتح الوريد يشفط هواء. ما هو انت عندك نيجاتيف بريشر، يشفط هواء. فهمت الفكره ولا لا؟ الدم هيطلع من رجليك على فوق ازاي لو مفيش فوق شفاطه؟ يعني في بوكس شفط. فهمت القصه؟ في بوكس ايه؟ ايوه طبعا الجنه تحت اقدام الامهات. طبعا حضرتك ما فيهاش كلام. بص الجسم بقى عامل ازاي. ده الجسم. بص بقى هو كام مربع بوكس وش راس، والبوكس بتاع العينين، بوكس الصدر، وبوكس البطن، وبوكسات في الرجلين. يعني اعتبر الرجلين والايدين بوكسات. ما انت خلي بالك، انت ايدك دي فيها عضلات تلات ارباعها ميه، وفيها شرايين واورده ميه، واعصاب شبه صلب. فاهم ازاي؟ وكله متدلدل كده في ايدي دي. وده دراع كاوتشوكي، يعني ده كاوتشوكي. انت فاهم القصه؟ ده كاوتشوكي. فانا الدم جوه ليه ضغط، والعضلات ليها ضغط وما شابه. ده برضو بوكس. ده ايه؟ بوكس. فهمت؟ انا بقى عندي ده بالسالب. فاما اعمل كده يريح بقيه البوكسات، فتلاقي عينك ضغطها يوطى. فاهم؟ عينك ضغطها ايه؟ يوطى. وراسك ضغطها يهدى. انت فاهم القصه؟ بس شرط ان بطنك كمان. شكرا يا محمد من المغرب، اشكرك يا حبيبي. انا بحاول ابسط والله على قد ما اقدر يا محمد، اشكرك يا حبيبي. البطن المفروض تبقى في النص بقى بتساعد. يعني ما هو انت دلوقتي انا هشفط بده، انا هشفط بالصدر، بس على شرط ان البطن وانا معدي فيها ما الاقيش بقى خازوق. لان الليمف كمان ما هو راجع يا بابا. يعني يا بابا الليمف بالدم راجع من رجليك على صدرك. الشفاطه فين؟ في صدر حضرتك. وشغاله منين؟ يعني الرسمه دي يا جماعه معموله بالوان، جايبها لي سناء معلمه قران، ولاد مامة اسيء. انا مش عارف والله. شكرا يا سناء، اشكرك يا حبيبتي، بس عشان خاطر انا مش عارف اقول اللفه. شكرا يا خديجه، اشكرك يا خديجه، اشكرك يا حبيبتي. الناس معادن از واتشنج. هي ناس معادن فعلا. الحقيقه يعني كلام حضرتك في اسمك الحقيقه. فاهم قصدي؟ انت بتلاقي بيحصل بقى ايه؟ بص احنا هنتخيل بقى دلوقتي ان انت بتتنفس بالطريقه اياها. فانت بتتنفس اهو. بص اتنفست اهو. بص هترجع عند النقطه انهي؟ هو بص هي مش محكمه قوي، بس هترجع عند النقطه اللي هي العلامه. بص اهي. لا بص انا هي فكت من بص اهي. بص بترجع عند فين؟ عند النقطه ايه الحمراء تاني. بص اهي. هي بترجع لوحدها بقى. فاهم؟ يعني انت بتشدها، فاهم، وهي بترجع لوحدها. هي خلاص. يبقى الرئه من يوم، عشان كده يقول لك الطب الشرعي يقول لك ايه؟ احنا نقدر نعرف الواد ده مولود ميت ولا اتنفس. افهم؟ يعني الواد ده حسن بيقول لك الدكتور البس عم يقطع على التيك توك، بيقطع يالا على التيك توك. انا هعمل لك بلوك دلوقتي. مش قلت لك انت مجنون يالا؟ واكل فراخ يالا مجنون، راسك راس دجاجه. انا مش على التيك توك اصلا دلوقتي يالا، يخرب بيتك. انت فاهم قصدي؟ يبقى حضرتك انت بتشفط فالدم والليمف يطلع من رجليك. لو صدرك ده بقى فيه كحه، دايما انت عامل كده حزيق. انت راجل حزيق دايما بتلاقي ايه؟ هنا دول نافرين، الضغط في عينك عالي، الضغط في دماغك، ويقوموا مش عارفين سبب الضغط في الدماغ عالي ليه. يقول لك بناين هايبرتنشن، بناين كرينيال هايبرتنشن. يقول لك دماغه فيها ضغط عالي. بس حميد طلع حميدي يا دكتور، ماشي؟ يعني طلع البتاع حميدي. يقول لك طلع الايه؟ ان ارتفاع الضغط في دماغي حميدي. قلت له عرفت منين هو حميدي؟ قال لي عملنا رنين لقيناه حميدي الحمد لله. خلاص. طب انت مشكلتك ايه؟ في الزغلله والترجيع. ما هو اما ضغطه بيعلى في دماغه بيعمل اسمه بروجكتايل فوميتنج، وعينيه تزغلل، ضغط الدماغ عالي. فاهم؟ ببساطه بقى مين اللي ضغطه يعلى اسرع، البطن ولا الصدر؟ البطن يا باشا، البطن. محتويات البطن ايه بقى يا استاذ؟ يبقى بص عشان بس نتفق اتفاق،
البوكس ده والبوكس ده بينهم سقف وارضيه، يعني ارضيه الصدر وسقف البطن، الحجاب الحاجز ده اللي فوق ده، ده اللي فوق ده اللي انا هفتقه وهطلع حته من المعده، او هفتق بطني من قدام واطلع فتق قربي، او هفتق ال الارضيه بتاعتي من تحت واعمل مثانه متدليه، او سقوط مهبلي، او سقوط الحوض. ما هو انا بص، ما هو انا عندي اوضه اهي، اوضه، فاهم؟ اوضه مكعبه، سقف حجاب حاجز، وتحت ارضيه الحوض اللي فيها بقى المستقيم، وفيها المهبل، وفيها فتحه البول عند الراجل والست، وفيها البروستاتا في الحته دي، وقدامي هناك البطن، محيط بطني من هنا، وورا ظهر، فاهم؟ فالضغط عالي جوه، يعني الضغط عالي جوه، فعمال يضغط فوق على الحجاب الحاجز، ويضغط تحت على منطقه العجان او منطقه ارضيه الحوض، وبيضغط على الظهر ورا على الكليه والكظريه، وبيضغط قدام على البطن، فاهم؟ فانت فوق عملت فتق في الحجاز الحاجز، اتفزقت يا عيني من كتر الحزق، اتفزقت، الحجاز الحاجز اتفزق، والارضيه اتفزقت، يعني اتفزقت من وتلاقي ريكتال برولابس، يقول لك حصل سقوط في المستقيم، ماشي؟ ماشي؟ حصل فتق في المستقيم تحت، او تدلي او تدني، او حصل هبوط او سقوط متعدد في الاعضاء اللي تحت، فاهم؟ وانت في ارضيه بقى. بص، طيب بص يا بيه، البطن اهي، يعني ده الجسم اهو، وده الصدر اهو، الصدر اهو، المنطقه اللي هي انا كنت بحكي عليها النيجاتيف اهي، دي اللي هتسحب من هنا، وده الحجاب الحاجز، ونايم تحت على القولون باخواته بقى، انا شايل هنا المعده بالحاجات عشان اوريك بس، وتحت هنا في حجاب حوض، يبقى فوق حجاب صدر وتحت حجاب حوض. بص الحجاب الحوض ده المنطقه اللي هي هنا، حجاب الحوض المنطقه اللي هي هنا، اللي هي هتبان في الرسومات، خلاص؟ المحتوى البطن ده بقى اللي هو ضاغط على اللي حواليه، الضغط ده بيسبب لنا احنا شويه اعراض، ماشي؟ هذا هو مرضي من 30 سنه، اللي هو ايه بقى حضرتك؟ بص ده من الجنب منطقه الصدر اهي، ماشي؟ منطقه البطن اهي، منطقه البطن فيها ما تنساش الكلاوي من ورا، والمثانه البوليه والحوالب، وبتفتح هنا قدام ووراها الشرج، يعني الراجل ما عندوش حاجه غير فتحه مجرى البول والشرج ورا بس، تمام؟ دي منطقه البرينيوم، او اللي هو بدن الحوض تحت، ده ارضيه الحوض، وده سقف البطن، خلاص؟ محتوى كده، ظهرك اهو ووشك اهو، وفوق طبعا القلب نايم على الحجاب الحاجز، خلي بالك القلب نايم على الحجاب الحاجز، خلاص؟ الحاجات دي اللي جايه من تحت لفوق، يعني هنا بطن وهنا صدر، المنطقه دي هنا القلب اهو، اللي نازل من ده الاورطه، واللي راجع له الليمف وراجع له الوريد الاجوف، يعني خلي بالك في اتنين راجعين اهو، دول محتاجين بقى ايه؟ سالبيه الصدر، ده محتاج موجبيه القلب، وده محتاجين سالبيه الصدر، يعني ضخ الدم معتمد اعتماد كلي وجزئي على القلب، وتمدد البالس او تمدد النبضه، لكن رجوع الدم والليمف من البريفري، من الاطراف للصدر، معتمد على السالبيه اللي في الصدر فوق. اتفقنا؟ اتفقنا. حلو. الاعضاء اللي جوه منطقه البطن والحوض، طبعا احنا زي ما احنا شايفين الكبد اهو، خلاص، والمعده الناحيه دي، والطحال، ونايم تحتنا هنا القولون، وتحت قدامه هنا المثانه البوليه، المثانه ايه؟ البوليه. خلي بالك انا لما باجي اقيس الضغط في البطن او الحوض بقيسها من المثانه، يعني بحط قسطره في العيان من مجرى البول، واسيب القسطره دي جوه المثانه، واملى ميه، وبساوي الميه جوه والميه بره. انت فاهم الفكره؟ شكرا يا محمد بيه يا عيشه، شكرا يا حبيبتي. الميه جوه المثانه والميه بره، فابدا اقول لك دي كام سنتيمتر ووتر،
ما هو الريفليكشن منين؟ انا هقيس ضغط بطنك منين؟ يا اما اخرمها واحط جوه هنا بروب واقيس ضغط، يا اما اشوف حاجه ترانسميتد. يعني الضغط جوه المثانه يقدر يديني فكره عن الضغط جوه البطن؟ طبعا يا باشا، مش هو كافيتي جوه كافيتي، كافيتي جوه كافيتي، ولو قست الضغط في المستقيم يديني برضو فكره عن الضغط في البطن. بس المثانه فيها ميزه ان حجمها صغير، واعرف املاها ميه ويبقى اعمل فلويد ليفل بره وجوه. جوه الميه تديني فلويد ليفل مع الميه اللي بره الاواني المستطرقه عادي، فاعرف اقيس الضغط فين؟ في البطن. اعرف اقيسه في الزور، يعني اعرف احط الضغط نفس البروب ده في بق حضرتك لحد المعده، واقيس ضغط المعده قدام الضغط بره، فنفس الفكره. يبقى ضغط المعده، ضغط المثانه، ضغط القولون، انا هقيس الضغط في حته جوه البطن تديني اشاره عن بقيه الضغط جوه البطن. اتفقنا؟ اتفقنا. فاحنا هنا ده منظر البطن كده، والمثانه البوليه من تحت. دايما المثانه بتيجي قدامنا من قدام المستقيم. يبات ورا بقى في الظهر بعد ما اشيل بقى الليله دي، يعني اجيب الاحشاء كده بايدي واقوم راميها بره، الاقي نايم على الظهر ده. نايم على الظهر ايه بقى؟ نايم على الظهر البنكرياس، نايم على الظهر كده، ونايم جنبه الكليتين، وهنا الاورده الرئيسيه نايمه على العمود الفقري. عمودك الفقري نايم عليه الاورده. يبقى باشا الحجاب الحاجز ده اتعدى فيه شويه حاجات. اتعدى فيه المريء عشان يعمل معده، يعني المريء انا ببلع كده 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 كده، فعدى مريء فخرم الحجاب الحاجز، والاورطه خرم الحجاب الحاجز، والوريد اللي راجع من تحت خرم الحجاب الحاجز، والليمف خرم الحجاب الحاجز. يبقى الحجاب الحاجز سقف عامل كده بس فيه خرام عشان تعدي من الصدر ليه، من منطقه البطن للصدر. خلاص؟ الخرام دي لو وسعت، واكتر خرم بنعرف انه وسع خرم بتاع المريء بتاع المعده، فيقول لك حصل فتق في الحجاب الحاجز، اتفتح هنا بقى الحجاب الحاجز. حلو؟ بس الرسمه دي عشان اقول لك ان الكليه نايمه ورا، فمضغوط عليها بكل احشائك كده بالمنظر ده، ما بتشوفهاش ولا بتحس بيها. سبحان المولى. خلاص؟ وتلاقي تحت بقى الكليه عضلات، العمود الفقري اهو، وعضلات، وادي الحجاب الحاجز كعضله اهي، والعضلات اللي ماسكه منطقه الظهر بمنطقه الفخذ، ادي الفخذ اهو، ودي عظمه الحوض. ما خلي بالك انت الحوض متحوط بعظمه اسمها عظمه الحوض، عامله كده، انا هوريك البتاع دلوقتي، وقافله عضلات. فاهم قصدي؟ ثانيه واحده هوريها لك، ثانيه واحده هجيبها. بص بص، هو المنطقه، بص منطقه الصدر اهي، وبتيجي عند الضلوع، نهايه الضلوع من هنا بتخلص. تمام؟ هنا بيبقى في حجاب حاجز نايم على الضلوع كده، بيبدا منطقه البطن دي بتخلص هنا عند المنطقه دي في عظمه، العظمه دي فيها طبق اسمه طبق الحوض عامل كده. طبق الحوض ده عامل كده كويس، اللي هو ده. بص عامل كده، هو ده، دي العظمه، وده الحوض بالمنظر ده. هنا بقى في عضلات، هنا ماسك من هنا ده عضلات، يعني هنا ماسك ده كده قافل على ده كده عضلات فوق الفخذ بقى كده. العضلات دي فيها خرام، فيها بقى خرم يعدي مجرى البول، وهنا في خرم ورا خالص قرب العصعص ده اللي هو فيه فتحه الشرج. يبقى الحجاب الحوضي ده عضلات عامله كده وفيها خرام بقى كده بالمنظر ده. لو حصل بقى والضغط عالي في المنطقه دي تتفتق او تنزل لتحت تهبط. فلو حصل ديسنت كامل يقول لك ده حصل بلفيك فلور ديسنت. ماشي؟ بلفيك فلور ديسنت يعني الارضيه نفسها نزلت تحت. خلاص؟ او يحصل برولابسس بقى، فاجينا مهبل يسقط، لا قولون يسقط، لا انت فاهم القصه، او بروستاتا بقى تتحشر هنا في الحته دي. هو ده اللي انا بحكيه. فالضغط داخل
منطقه الحوض ومنطقه البطن يأثر على الدم اللي واصل للكلى، اللي انا نايمه ورا عند العمود الفقري فوق، يأثر على الدم اللي واصل للكظريه، يأثر على ميكانيكيه شفط الدم في الجسم، يأثر على كفاءة التنفس عند حضرتك، يأثر. اعتقد ان الحته دلوقتي بقت واضحه الى حد كبير. ليه يحصل دوالي معاك؟ ليه يحصل دوالي مع حضرتك؟ ليه يحصل دي في تي، جلطات الاورده العميقه في ايديك او في رجليك؟ ليه تحصل؟ فاهم؟ ليه يحصل تاخر في الدم، في رجوع الدم، فيحصل تورمات في الاطراف؟ فاهم؟ ضغط الدم داخل بطن حضرتك، داخل صدر حضرتك، محطه مهمه للهيموداينامكس، عشان جسمك يحصل فيه فلو عادي للدم. يعني انت دمك لازم ضغطك يعلى فوق عن تحت بالعقل كده. يعني لو قست الضغط في ايديك اعلى من رجليك دلوقتي، صح؟ طبعا، لان انا فوق اقرب للصدر، انت فاهم؟ فوق اقرب للصدر، فانت الضغط في رجليك تحت هيتاثر بايه؟ يعني في رجلي هيبقى اعلى طبعا، طبعا، لان انا هيتاثر ببطني اكتر. انا فوق قريب من، فانا خلاص رشافت يا باشا. انا الضغط فوق، عمري ايديا ما تورم قبل رجليا، يعني عمري ما ايديا هتورم قبل رجليا. انا فوق عندي الشفط اقرب. دماغي ما تورمش بسرعه، لكن رجليا تورم بسرعه. افهم، انا دماغي مش هتورم اسرع من رجلي. ليه؟ انا دماغي قريبه منين؟ من صدري، فالشفط شغال. ما هو ربنا خلقها كده. دول بقى لازم يتحركوا شويه بقى، فهمت ليه؟ عشان العضله دي والعضله دي تدوس، تعمل سكويز على الاورده، تعصر. فاهمه يا شيرين؟ تعصر يا مهدي، تعصر. فانت بتعمل عصره من تحت وشفطه من فوق، عصره من تحت وشفطه من فوق. بيغيروا مني، لامون اللي غاروا مني. بس فهمت قصدي؟ فكلمة ضغط الدم جوه البطن اوعى تستهون بيها. ودعتي هنا ذكر حبيبي ورفيق الكفاح ومعلم الاجيال. خلي بالك انا كنت حاطط جوه دي، بص، ما دي المثانه بقى يا ابني. ما انت دي المثانه بقى المتحسسه اللي كل شويه تخش تعمل بتبيع على الفاضي. الضغط جواها عالي، الضغط جوه المثانه عالي يا باشا. انت مش مسحب جواها نقطتين ميه متحسسه اهو. هنا بص، بتبقى موجوده كده في الحته دي بالظبط. المثانه كده، وبيبقى جاي وراها المهبل هنا، او المستقيم على طول عند الراجل. وفي المنطقه اللي تحت دي بيبقى موجود البروستات، اللي هي منطقه العجان، اللي هي المنطقه دي. فهنا في حجاب وفوق في حجاب. فوق حجاب حاجز، وتحت حجاب حوضي. والحجابين عضلات، والحجابين عضلات، ويتفتقوا الاثنين. بالمناسبه انت عندك تاني عضلات تانيه في بطنك هنا تتفتق بقى. يقول لك حصل فتق هنا، ده فتق سري، لا جار سري، لا فتق قربي من تحت. ما هو عضلات اتفتقت يا باشا. افتح فتق حجاب حاجز فوق، لا فتح في الحجاب الحوضي، لا فتق في البطن، لا فتق في جنب السره، وعضلات اتفتقت. حاجه مهمه جدا لازم نعرفها دي الكليه. بص، دي الكليه، دي الكليه كده. بص، بتبقى هي يمين وشمال. بص، الاورطه اهو اتفلق نصين، شريان فخذ يمين وشمال. وبرده هنا في وريد فخذ ووريد فخذ، يبقوا وريد اجوف بعد كده، ويسحبوا الدم هنا من الكليتين يمين وشمال. بص اهو المنظر ده كده، ده اللي نايم في ظهرك من ورا، ونايمين تحت قبه الحجاب الحاجز، وادي الحجاب الحوضي اللي موصل هنا بالعظمه. ماشي؟ المثانه بتبقى في المنطقه دي، المنطقه اللي هنا دي قدام ايدي كده، بس بتبقى قدام القولون، بتبقى عدت قدام الجهاز الهضمي. فاهم؟ يبقى انت عندك هنا فوق سقف وبدن. سقف الحجاب الحاجز، والبدن اللي هو ارضيه الحوض، فتحه الشرج،
فتحه المهبل، فتحه مجرى البول، فتحه الشرج، فتحه المهبل، فتحه مجرى البول. الراجل ما عندوش دي، ومجرى البول ده عنده مكانه بيتمدد جوه قضيب. ففي الحاله دي دي حته العجان، المنطقه اللي تحت ده الحجاب الحاجز اللي فيه الفتحه اللي كلنا بنتفزق فيها. يقول لك انت عندك فزق في الحجاز الحاجز. خلاص. وهنا برضو مش هنقدر ننسى يعني معلم الاجيال واللي اشعته بتملى علينا الدنيا بهجه وسرور، الحاج عبد اللطيف بن شديد، اللي تطوع لينا عشان برضو يتساهم معانا في فهم الكلام ده. ادي البوكس الفوقاني الصدر، وادي البوكس التحتاني البطن. بص الهواء اللي جوه القولون ضاغط ازاي على العلبه اللي فوق. تخيل الضغط جوه دي عالي لحد فين، الضغط اللي جوه دي وعلى اللي فوق لحد فين، وعلى دي لحد فين، وقلل دم لحد فين، وقلل دم راجع لحد فين، واثر على قلب في مكانه لحد فين. يا باشا انت ربنا خلق القلب ده حواليك ياس هوا، تحتيه قولون وحواليه رئتين، ولازم يوفروا له جو مناسب للعب. بص عبد اللطيف عمل فينا ايه. وخلي بالك هو عنده كسر هنا، وهم دول اللي قعدوه في المستشفى عليه، كسر في الضلع، ميتين القولون. باشا نفسي هو الضلوع. طب القولون يا باشا، القولون ايه؟ ده قولون يا عم، ده احنا نشيله، ده احنا نحرق ابوه. المهم عندنا الجلطه اللي في دماغك. انا عندي شك ان انت جلطه، طالما بقك اتعوج واغمى عليك دماغك. طالما بص سي تي برين، اعملوا له يا جماعه ستروك بروتوكول، سي تي ام ار اي واندر اوبزرفيشن 48 ساعه. والقصه كلها طعميايه، محجوز في طعميايه. نفخت بطنه، رفعت ضغط بطنه، ضغط عينيه عالي. يقول لك انا مشيت على نظام الطيبات وجالي انتكاسه. احتسب عند الله. انا مشيت على الطيبات ومت ان شاء الله في الجنه يا حبيبي. انا مشيت على الطيبات يا عم ارحم بقى امي، ارحم امي. الله، ما ان شاء الله ما تمشيش عليه اصلا يابا. ما حدش طلب من حضرتك نهائي تمشي عليه، لا انا هزيد بسعادتك ولا هقل لو حضرتك مشيت. انت ورقه، فاهم؟ انت شخص انوي نادر بالنسبه لي، فمش يعني ما تحلني يعني، والنبي شيلني من دماغك، حطني في حته تانية لو يعرف، ارجوك يعني اتوسل اليك. احنا بنتكلم لله، فما تطلعوش ميتيني بقى. حته طعميه فلافل هفت عليه، نفخت قولونه، اغمى عليه زي نظام. بص يا حبيبي، انا قلت لكم محمد شرقاوي، محمد شرقاوي كان بنعمل ننهج حلو ويقوم جاي ضغط. على فكره الحركه دي بتحصل، احنا بندرسها لنفسنا، واحنا بنقول لهم ايه في حاجه اسمها الادفانسد لايف سبورت، واحنا بنشرحها للعيال نقول له ايه لو حصل له شوكينج يعني ايه؟ شوكينج يعني شرق، مش شرق، هو زور، بلع حته لحمه، فاللحمه وقفت قفلت مدخل الهواء، فيقول لك تيجي من وراه. خلي بالك الهواء دلوقتي مش داخل، بس هو عايش ومش عارف ياخد نفسه، فدلوقتي بيعمل ايه؟ بياخد نفسه against closed opening. يعني هو بص باب مقفول، فاهم؟ زي السرنجه دي كده. بص هي السرنجه دي مقفوله اهي، وبياخد نفسه كده، فالنيجاتيف بريشر جوه صدره عالي. صح ولا مش صح؟ هو بيعمل كده ومقفول من هنا، فالنيجاتيف عالي قوي قوي قوي. تقوم انت جاي من وراه ولك تعمل الحركه دي كده على بطنه من تحت، على الحجاب الحاجز، على فم معدته، وادوس لفوق عشان انطر حته اللحمه لفوق. مره، في الثانيه، في الثالثه، لو ما طلعتش هيغمى عليه. طب لو اغمى عليه كمل معاه سي بي ار وانزل على صدره تشست كومبريشن. فاهم حاجه؟ يبقى انا بعمل الكومه بمنتهى البساطه يا باشا، ولا مستني سكر اهلك يعلى، ولا يوريميك كوما، ولا جلايسيميك كوما، كفته. اللي بيشرق الحركه دي مره، الثانيه، الثالثه، بضغط فين؟ على بطنه. عشان كده الست بيغمى عليها عادي وهي حامل. الست وهي حامل جوزك يتجوز عليكي مغمى عليه،
ابوكي مات تقوم مغمى عليها، كسبتي في القرعه تقوم مغمى عليها، حامل فؤاد تقوم مغمى عليها. فاهم؟ هي حساسه، بطنها مدغوص، متداس عليها كده. فالحركه دي يا باشا في حد ذاتها انا مشيت على الطيبات وطردوني من الشغل ليه؟ بيطردوا المسلمين ولا ايه؟ عشان انت مسلمه؟ طردوك عشان انت مسلمه ولا ايه؟ مش فاهم يعني. فطبعا احنا ما ننساش ان الاشعه دي على فكره بنته ولاء عينتي برضه ماشي، واخر مره جايه لي هي ومامتها وتعبوني اخر تعب يا جماعه. والنبي والنبي اللي عايز يلتزم ويخليه محدود في مدخلاته عشان يحافظ على ام بطنه يا ريت، لكن هيفلق اللي خلفوني يا باشا. بص بص، مصر كلها فيها دكاتره وحميات غذائيه، هم كلهم بيطلعوا حميه سوسن وحميه بوسي وحميه الكارنيفور والاكتين والبيكاتا وحميه الميه وحميه اللبوس، كل الحميات فاهم؟ وهم كلهم جمال ولزاز. فاهم؟ امشي يا باشا على اللي انت عايزه، بس سيبني اعيش ارجوك اتوسل اليك، سيبني في حالي. يعني انا ما عملتلكش حاجه، بس لو حطيتك في دماغي هزعلك. ايه ده والله العظيم يعني. فاهم؟ يعني ربنا يكون في عون اللي دماغه سبقت زمانه فعلا، مع كفار سوفسطائيين. انت مش عارف يا دكتور ان كل بني ادم يختلف عن البني ادم التاني، كل جسم ليه ظروفه وكل نفسيه. انت ازاي تنكر تاثر الجسم بالنفسيه؟ كل واحده متطلقه طبعا، عايز انا اقول طبعا النفسيه مؤثر، خلاص مؤثر. يعني ممكن يا دكتوره تشل من نفسيتي، ممكن يجي لي مرض وحش ومن ممكن يجي لي اللي انت نفسك فيه هيحصل. خليك عندك حسن ظن، فاهم؟ بلاش ده، ما تبقاش فزاعه، فاهم؟ واللي يخوفك من حاجه انت المفروض ما تخافش. انت اتخلقت ما تخافش، انت اتخلقت ايه؟ ما تخافش. مرحبا بك في المغرب بدون زعل، واللي ربنا ما جابش زعل والله، ربنا ما يجيبش زعل حبيبتي والله خالص، يعني خالص. انا بحب المغرب اصلا يعني، والله العظيم اقسم بالله يا عم. اصلا عشان تبقى انت فاهم، كل الحميات قايمه على منع يا تقليل. يعني بص، يا قايمه على منع يا تقليل. الحميات اللي قايمه على تقليل الكل دي حميه الخرفان. ليه؟ هم لزاز. هو مش عارف يقل المشكله فين، فقلل كله. فاهم؟ قلل كميات، يقول لك انا لما قللت الكميات بقيت كويس. طبعا ما انت خدت السم بجرعه اقل. فانا بقول لحضرتك انت لازم توصل معاك بقيه الحاجات كلها منع. يعني محمد صلاح عامل اعلان لبيبسي. هو محمد صلاح يشرب بيبسي؟ لا يا باشا، ما بيشربش بيبسي، انت تشربها، هو ما بيشربهاش. هو في 25 صنف ما بياكلهمش وما بيشربهمش. وبالمناسبه هو هتلاقي نظامه قريب منك ما عدا البيض والفراخ بقى. هو بيمنع العيش كله، هو ما عندوش فكره ان في عيش تاني ما بياكلش رز، فعمال يستخلص من البروتين بتاعه، فغصب عنه هيقلل الاكل. يعني هو بياكل لحمه وفراخ عشان يستخلص منهم اللي هم عايزه، اللي هو صح سهل قوي بشويه رز. بيتعب وقولونه بيتعب، عشان كده بيبذل مجهود مضاعف ويقلل الاكل غصب عنه. يعني هو عشان يعيش بني ادم طبيعي بقولون طبيعي ما يعرفش يعيش ياكل كل يوم لحمه اصلا، ما يقدرش، معدته ما تستحملش، قولونه ما يستحملش، التخمر عنده عالي، وكل ده عشان يطلع شويه سكر. لا انت هتطلعهم شويه رز او شويه بطاطس. يا معالي الوزير افهم، انا موجود في زمن الحبوب والبذور متهرمنه، المبيدات الحشريه مرشوشه على المزروعات والمأكولات، لحمه الحيوانات متعاصه هرمونات ومبيدات وتطعيمات. هو انت حضرتك فاكر ان اللحمه اللي بتاكلها دي يعني خاليه الاضرار؟ لا طبعا يا بيه. اللحمه اللي حضرتك بتاكلها دي، اللي حضرتك بتاكل ما هو هيقول كده قولونه خلصان بقى محمد صلاح ده. عشان كده الناس دي كلها بتعتزل في ال 40 سنه، ما يقدرش بقى يكمل يعيش عادي، عضلاته تخشب تتليف، يحصل لها ريبليسمنت. كلهم جم عند البروتين وما عرفوش يتكلموا، شال الدهون وشال السكر وشال النشويات يا باشا اي حد هيفكر في حميه هو كلمه المنع الطبيعيه، وانا منعت يا باشا. بس انا فكره منعي مختلفه وفكره مسموحي مختلفه.
مفيش حاجه اسمها سعرات، ده هجص. انا مش مكنه يا باشا، انا مخلوق. فضلاتي بتحصل لها ريسايكلينج. مش انت وقود وانبوت واوتبوت، فانت سعرات زادت قلت. طب انا اثبتت لك ان مفيش حاجه اسمها سعرات. انا بشرب عصير 6 لتر عصير قصب في اليوم. ها سعرات اكتر من كده ايه؟ وباكل سمنه بلدي كل يوم، وباكل رز وبطاطس كل يوم بفضل الله، الحمد لله من رزق ربنا. ها فين السعرات؟ بتوع التكميم بيمشوا 3 شهور ولا 3 ولا مش عارف ايه على عصاير يخس، يقول لها من التكميم. يا ستي ما تقفلي بقك انت طلع. ولا كان في زمان في لبنان بيعملوا ايه قبل التكميم بشويه؟ كان بيعملوا خياطه عند بتاع السنان كاوتش، يعمل لها يخيط الفك السفلي في العلوي بتاع كاوتش، ويسيب لها من هنا حته تعدي منها الشاليمو، تقعد كده اسبوعين 3، يعني قفلت بقها ما عدا ايه؟ حاجه بتتشرب، حاجه سهله الامتصاص. ماشي قصدي؟ تقعد اسبوعين 3. طب انت يا باشا انت فهمت اهو الفكره؟ فكره بسيطه، بس كان الناس تايهه مش عارفه تاكل ايه، كانوا خايفين من السكر، خايفين من الدهون، اصلها دهون مهدرجه. دهون ايه؟ مهدرجه. زي الرنجه المبطرخه او الليله المزوبعه، فدي دهون مهدرجه. انا خاف من الدهون المهدرجه، انا خاف من الدهون المهدرجه والرنجه المبطرخه. الاثنين دول ارجوك هدرجني، ارجوك هدرجني. لو تعرف تهدرجني هدرجني، ارجوك هدرجني وبطرقني. بس ده اللي انا بطلبه من حضرتك. اتمنى. يا باشا بتخاف من النوتيلا وبتاكل زرنيخ عادي، وبتاكل سيانايد عادي، فاهم، وبتاكل بيض عادي، بس خايف من النوتيلا. تخيل هتخيل حضرتك خايف من السكر اللي بيدوب في الميه وبتاكل بضايه لو سبتها ساعتين هتعفن ريحتها تقلب البيت كله، مش الشقه عند حضرتك. انا اتوجدت في زمن الدنيا عطلانه، اللحمه زي فيها سم برضه، ما فيها يا ابني بواقي مبيدات، امال هيبقى هترصد فين يعني؟ والكبد اكتر من اللحمه، واللبن اكتر من اللحمه والكبد. عشان كده اللبن، بص يا باشا، اللبن بديل الدم. اللبن بديل الدم. يعني انت اللحمه فيها اضرار الاكل اللي انا اكلته والكبده اكتر. طب واللبن اكتر واكتر. عشان كده اللبن شايل كل الهرمونات بالمبيدات. باشا انت واخد عين الدم بتشربها ببساطه كده. يعني انت يا دكتور ضياء لو انت هتاكل لحمه دلوقتي احسن ولا الكبده ولا لا؟ يا باشا اللحمه احسن، اقل ضرر من الكبده وقلتين اقل ضرر من اللبن بقى. فاهم قصدي ولا لا؟ فمش وبتطبخ، فانت عمال شغال. ايه اللي يعرف يهدرجني هدرجني، انا عايز اتهدرج واتزعبط. والناس غلابه، انت الناس غلابه. تعال هات حد كده وقول له بص انا عايز اوريك حاجه، بص هوريك حركه مش عارف هتبان ولا لا. بص دلوقتي دي هشوفها هنا، بس لحظه واحده. بص انتوا شايفين دي؟ بص اما اجي اعمل كده مش عارف هتبان ولا لا. بص الميه هيظهر فيها بقليل جواها، مش عارف باينه ولا لا. الميه هيظهر جواها بقليل. ليه البقليل دي هتظهر ليه؟ بص هتلاقي الميه بتتشد كده لفوق. ليه؟ انت خلقت فوقيها فراغ، يعني انت خلقت فوق الميه فراغ، الجزيئات بدات تسيب بعضيها، بتفك، بتسيب بعضها. فهو ده انت بتشد السوائل كده بعمليه الشفط. عشان كده الضغط لو عالي هنا شويه، الضغط في الدماغ يعلى، في العين يعلى، يجيله جلوكوما. يقول له ايه؟ انت عندك جلوكوما. لان العين برضو، العين عباره عن تشامبر او بوكس كده، بوكس جواه سائل. والضغط العين ده هو اللي بيسمح للميه تتصرف في الانتيريور تشامبر في الغرفه الاماميه، ويسمح للضغط ما يعلاش. فانت بقى وخلي بالك الحركه دي بتحصل حاجه اسمها فالزالفا مانوفر. يعني ايه؟ يعني اجي انا احزق كده وقافل هنا، فالضغط جوه صدري يعلى، فانا اول ما اعلى كده ضغط دم يعلى. ضغط دم عالي ليه بقى؟ لان انا حزقت، فانا قفلت هنا نيجاتيفيتي، السلبيه بقت صفر. فخلاص ضغط الدم بتاعي اللي يوصل كام بقى الضغط مع الحزقه دي؟ على حمام بلدي. تقعد على حمام بلدي وصرخه في الكنيف، حزقه
من بتوع زمان. البراز متحجر، الفتحه وصدرك بقى الضغط يوصل 450 على 400، اللي هو انت بتدوخ اما يبقى ضغطك 160 على 90. تقول لي اصل ضغطي عالي، فانا قلت اروح بقى اوطيه شويه. يعني انت خبير انت في الضغط، انت شغال في السد اصلك، ضغطك عالي شويه فاثر على شغلك، وانت راجل احنا محتاجينك كلنا، فما ينفعش ضغطك يعلى. كفايه عليك اللي بيضغطك، كفايه معاش اللي يضغطك يا استاذ، معاش اللي يضغطك يا استاذ. طالما 160 90 مضايقاك يا باشا، احنا نخلوا لك 170، احنا نمشيك على الصفر يا باشا، احنا نصفرك نخلي ضغطك صفر وتمشي كده انت على الله حكايتك. وكده تبقى ماشي كده صفر، انت ضغطك صفر انا صفر الحمد لله، وصلت السكر صفر والضغط صفر. مش عارف بقى انا ليه مش كويس؟ لا انت كويس ومتلج اهو الحمد لله. قولوا له الفاتحه بقى، ده تقولوا له الفاتحه على طول. نطلع على اخوكم بكره في عمر مكرم، ضغطه صفر، نبضه صفر، سكره صفر. احلى حاجه في الدنيا طول ما انت بعيد عن السكر وضغطك واطي انت كويس في السيف سايد. السيف سايد طول ما انت واطي، انت ماشي واطي كده على طول. انا سكري واطي وضغطي واطي ونبضي واطي ومرتبي واطي وحاجه بمنتهى الواطيانه، انت كده ده الامان. طول ما انت بعيد عن الضغط العالي والسكر العالي والكوليسترول العالي وفيتامين د العالي والضياء العالي، خليك في الحته الواطيه. امان يا باشا، احنا نحب نقعد في الحته الواطيه كلنا مع بعض. امان. كان زمان يدرسوا لنا الفيتامين اللي هو الاي والدي والاي والكي قبل ما يشرح فوائده، بيقول لك التوكسيستي. ما تفهمش ليه؟ هو انت جاي لي من اني؟ انت من جاي من اني؟ انت حرام يالا، انت جاي ليه كده تقول لي كده؟ قبل ما يقول لك السكر بيتكون ازاي، كلامك على السكر العالي. الله، اوعى تحط صباعك في الكوبس هتتحرق. السكر بيعمل ايه؟ بيعمل التهاب، وبياكل الكانديدا، وبياكل السرطان، وبياكل جوز امك على طول. ما كانت بتيجي في دماغي كده والله. حتى جوز مامتك بياكل سكر، مش السرطان بس اللي بياكل سكر، والنمله بتاكل سكر، والخلايا العاديه بتاكل سكر، وكل شعر بتاكل سكر. يا باشا انت ليه؟ ما انا بقول لك دي ضلالات بقى. دول اسمهم السوفسطائيين اللي بيمشوا يتكلموا وخلاص. انت عارف ان السكر العالي بيعمل التهاب في الاحشاء؟ طب انت عارف؟ انت ما تعرفش ان هو بيجيب التهاب في البروستاتا؟ اعرف. طب انت مش عارف ان هو بيجيب كانديدا؟ لا سمعت. طب انت مش عارف ان هو بيزود التهاب طب انت فاهم يا باشا؟ فانتوا طقم مثقفين بسم الله ما شاء الله. ولو حضرتك ما قلتش اعرف هتبقى متخلف، ولو قلت لا تبقى مجنون. يعني انت لو ما عرفتش ان هو الكانديدا بتاكل سكر تبقى مش مثقف، لو قلت لهم غباء تبقى مجنون. فهمت؟ انت يا اما انت اخوان. دي بقى الفكره الثالثه. اي حد اقول لك ايه يا عم، ما انت بتصنعوه ليه؟ ده انت بتصنع السكر بكميات خرافيه. ايه تفتكر ليه؟ يعني يقول لك لا دي حاجه، ده اصل ده محصول استراتيجي. بس هو سم في نفس الوقت. يعني ايه؟ يعني ايه سم واستراتيجي؟ يعني ايه سم ويعني ايه استراتيجي؟ انت عبيط ازاي؟ مش لايقه، يعني مش لايقه. والله حرامي، هو شكله حرامي، مشيت شكله مشيته شكله شكله حرامي، مشيته مشيت حرامي، كلامه كلام حرامي، اكيد حرامي. ما طبعا يا باشا، انت اول ما تقول لهم سكر ده يقول لك هو انت طيبات؟ يخرب بيت ابوك، فاهم؟ مليته البلد، الله يخرب بيت مليته البلد، فاهم كده؟ طول ما هو قاعد يقول لك انت فاهم. الكانديدا زي ما احنا عارفين ان الكانديدا بتاكل سكر، يا احنا عارفين ان السكر طعام السرطان. يا باشا امال كبدي بينتجوا ليه؟ يعني ما يغذيش الكانديدا برضو؟ ده يرضاك؟ بس انا اشكركم على حسن الاستماع، واتمنى ما اكونش ازعجتكم، واتمنى اكون عرفت النهارده اوصل يعني ايه تجويف البطن والضغط جوه تجويف البطن. ضغط دراع حضرتك لا ينم عن ترويه صوابع حضرتك اصلا. يعني ضغط الدم في دراعك لا ينم عن ترويه جسمك اصلا، ولا عن ترويه كبدك، ولا عن ترويه كلاويك، ولا انديكيشن لحاجه. يا باشا ضغط الدم في دراعك اليمين غير الشمال. تخيل يعني انت لو جيت قست الضغط يمين غير الضغط شمال هتلاقي يمين وفرق كبير. طب ادي الضغط
على انهي قرايه يا دكتور؟ ها انت دكتور شاطر، انا هظبطه على 120 80 زي ما انت قلت لي مع الكاوتش. انا هعمل مع جسمي الكاوتش 36 عشان الجنط 17، انا هعمله هنا 120 80. بس افرض ظبطته على اليمين 120 80 لقيت الشمال بقى 160، يقول لك مش مهم. طب وافرض بقى في دماغي 10، بالسلامه بقى انت بالسلامه، ما انت مش هتبقى موجود عشان تشتكي، انت مت بقى. انت بالليل خدت دواء الضغط ووطيت الضغط ودخلت نمت، ونمت نوم هادئ بعد طبق القلقاس عظيم عظيم. فانت نمت على جنبك كده، بطنك فدست على الحجاب الحاجز، قطعت على نفسك ودست على بطنك، قللت الدم اللي راجع، وضغطك وطي عشان هرمونات الاستريس راحت. فانت نايم بقى كده، فانت كنت ضغطك قبل ما تخش تنام 110 80، بعد ما اتخمات بقى 90 50، اتجلطت موت، او اتخرست، او اتشليت. يعني يقول لك دخل نام يا اخويا، الله يرحمك يا مرزوق، دخل نام وصحي مشلول، صحي ما بيتكلمش، صحي مش عارف، ما صحيش. بس قبل ما ينام البت المخفيه اللي هناك دي هي اللي دخلت وقالت له انا عايزه فلوس للجمعيه. طب وحضرتك ما كلش حاجه قبل النوم؟ انا جالي دكتور اطفال ببنته، ركزوا معايا عشان انا بتعصب ويرجعوا يقولوا الدكتور ده بلطجي. لا والله لا والله ما بلطجه، بس هو فيض بالكيل، يعني انا كيلي فاض. دكتور اطفال جاب بنته من اسبوع، خد يا بنتي عندها امتحانات يا دكتور، فاحنا مش عايزين حاضر لو سمحتي تمشي 1 2 3 وما تخرجيش بره السطور دي لحد ما تمتحني وتجيلي. سهل الكلام سهل. 3 ايام يا باشا لقيت ابوها عندي بره. خير يا بيه؟ اصل البت جالها غيبوبه يوم الاربع، وخلي بالك انا ما بتاثرش كلمه غيبوبه دخلت العنايه، ما تخش العنايه، هي دخلت التراب اسمها العنايه. يا ريت انا اخش العنايه حد يعتني بيا، ومش اي عنايه دي مركزه. يعني هنعتني بيك باللي خلفوك، انا اعتني بيك قوي. المهم دخلت في غيبوبه، وبعدين قال لي زي ما حضرتك شايف، قلت له ما هي قاعده قدامي اهي، عايز ايه يعني؟ قال لي اصل انا مش عارف اعمل ايه دلوقتي. قلت له يا باشا انت يوم ما دخلت في غيبوبه يا بنتي كلت ايه؟ سبق عليا. إيه حضرتك عارف الرز والبطاطس زي ما انت قلت له يا باشا بقول لحضرتك يوم الغيبوبه الصبح ساعه ما جت بتنهج، واقسم بالله لولا الضغط امرض الاقي لي كفته رز. قلت له يا باشا هو انا كاتبها كفته رز في الورقه؟ قال لي لا. قال لي مش هو لحمه على رز؟ وانت قال تاكل رز وبطاطس ولحمه؟ ما لحمه ورز. وهنا بقى كان قرار، عشان محدش يرجع يقول بقى الدكتور يعني بيتعصب، يعني محدش يرجع يقول الدكتور بيتعصب، وده دكتور زميل المفروض. قلت له بص يا دكتور حضرتك انا هرجع لك فلوس الكشف اللي فات، ومش عايزك تبقى العيان بتاعي اصلا، وخدها وارجع بيها يا باشا. خدها. لا مش حالات السكر، ما بيموتوش السكر دول، ده حالات عبيطه دي، ده كده بيخف لوحده اصلا بتاع السكر ده. والله طب والله العظيم بتاع السكر ده لو انا شلت ايدي من عليه وبنعت الانسولين اللي هيخف في نفس اليوم بالليل. يعني ارميه كده بس كده، احطه على سرير بس وما علقلوش حاجه، يوم الصبح يبقى كويس. اه والله. ايه يا شيخ؟ ارد عليه اقول له ايه ده بعد يا باشا؟ ايه ده بعد النهده يا باشا؟ انت فاكر الكلام راح جه كده صد رد؟ لا ده منهده، ده انت بتتكلم مع واحد حخام يهودي، حخام قاعد معاك. ايه ده يا حبيبي؟ والله ما اكلت غير الرز والبطاطس، ودقنه كده يا باشا، اقسم بالله ما كانت غير كده. قلت له طب اطلع استنى بره بقى لحد ما تفتكر انت اكلته ايه، طالما رز وبطاطس ما يعملوش الحاله دي، ما يعملوش الاعراض النهجان دي. اطلع بره بقى وافتكر بره يا عم الشيخ. فطلع قال لي
اصلها عندها، قلت له انا ماليش فيه، عندها امتحانات، قلت له تعبانين. ما هو دكتور والله، والله دكتور اطفال. قلت له بقى قلت له يا باشا خد عالج بنتك انت، انا مش عايزك اصلا. الله، ما كفته مليانه خرا يا مدام، فيها كرات وفيها خضره وفيها بصل وزفت. الله، هو انتوا هتخانوا دماغكم انتوا كمان؟ ده ايه الهم ده؟ واللي ياكل يستحمل، يعني اللي عايز يتدح ما يقولش اح وخلاص. انا مش عايز منك حاجه يالا اصلا. الله، ما تطفح واسكت وما تشتكيش وخد انسولين برضه وما تجيليش اصلا. مش عايزك، انا مش عايز دول، مش عايز دول والله. الله، هو انت فاكر لما تدفع فلوس كشفك انت اشتريتني؟ لا مش عايزك. ده ايه ده؟ ده ايه الكفار دول؟ ايه ده؟ ايه اكلمه من انهي منطق؟ لا دين عارف اخش له ولا علم عارف اخش له، وهو بتاع اطفال انا بتاع كبار مش عارف اخش له برضه. ايه ده؟ والله العظيم يا اخي انا لو كنت اديته بالبتاع ده على دماغه كنت ارتاح، بس انا طردته من العيال. قلت له الراجل ده ما يجيش تاني قدامه. بنت ودخلت العنايه، طب وعملت ايه؟ ربنا نصفها يعني، الحمد لله عبرت القناه في العنايه المركزه، خرجت بمجهودها بفضل الله. الحمد لله يا سيدي، كتر خيرك، الحمد لله. اشكركم، اشكركم يا باشا انها دخلت العنايه وخرجت بمجهودها. جيت لي ليه بقى النهارده؟ عشان تكفر سيئات امي؟ مش فاضي والله العظيم، والله العظيم مها مصطفى بتقول والله العظيم، والكلام ده امبارح تامر الباز قالهولي. عيان عند وراح بديكي ايه وكان عنده رجليه سليمه، رجليه اسودت جوه الرعايه، رجليه اسودت، جاله اكيوت اسكيميا جوه الرعايه المركزه، وما بنبقاش عارفين حصل ايه، والكلام ده حصل من كام يوم مش من زمان. خلاص روح حل بقى يا اخويا انت وهو يا ايها العلماء. اصل انا ضد العلم، انا راجل متاخر، انا راجل متاخر. انا بكلمك في التشريط، فن التشريط، فن التجزيع على الازاز، فاهم؟ انا بكلمك في الرسم بالوان الميه، ما بكلمش في طب يا عم. خلاص انتوا علماء، كلكم علماء بتاع عيال سليمان. هو انتوا والله العظيم، والله العظيم حاجه في منتهى الاستفزاز. ما يشتكي، وانا جبت اسمه ما يشتكي، ده حاجه نيله قوي، ده ناس مستفزه. قلت له روح عالجها، انت عالجها، مش انت دكتور وانا مبسوط بيك انت دكتور، ما تروح تعالجها يا عم. انت جايبها عند واحد دجال ليه؟ بس ببساطه كده يعني، مش انت راجل هجاص؟ ماشي، مش انت راجل هجاص؟ خلاص يا عم روح انت عالجها، ارقيها بقى، اعمل عليها حجاب، اديها انسولين، اديها دايماكرون يا باشا. اي سكر بينزل باي دواء اصلا عادي يعني لو جبت عبد الله ابني وقعدته هيعرف ينزل السكر لاي حد اصلا. انت متولي شعرك اسود؟ ده بس كده انا شعري ما اسودش والله. لا غذائك مش دواءك، غذاؤك مرضك. غذائك دواءك دي تقولوها على قناه الشمس، غذاؤك مرضك. بس انا بشكركم على حسن الاستماع، واتمنى ما اكونش طولت عليكم، واتمنى اكون غطيت الموضوع بشكل جيد. انا احب اغطي قوي الموضوع بشكل جيد، ماشي. وان شاء الله ان شاء الله اشوفكم على خير. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تصبحوا على خير. لا ما حدش يعرف ينسب الكلام ده لنفسه خالص، الكلام ده كلام كبير قوي على الموضوع ان هو حد يتنسب ليه يعني. تصبحوا على خير، ما تخافوش، ربنا خير حافظ يا جماعه.